السلام عليكم طلاب. بالنسبة للهارد ساوند شلون تجي المحطة؟ أقول لك بالسؤال اسكولتيت ذا بيريكورديوم. رجاء لا تسألوني شنو يعني اسكولتيت. أعرف راح تسألوني شنو يعني اسكولتيت. اسكولتيت يعني افحص شو اسمه صدر المريض. بالبداية شو تسوي؟ شو اسمه بس تعقم ايدك، بقية الأشياء ما أريدها من عندك. تمام، أنا خليت لك معقم يعني هناك، لأنه يعني نجيب فولنتير، نجيب متطوع وأنت تفحص عليه. يعني هاي ما بيها مجال، يعني مو شغلة شرح. زين، اللي يريد يجيب سماعة وياه خليه يجيب سماعة، اللي ما عنده سماعة احنا عندنا سماعات وجايبيها. تمام، المهم بالبداية بس تعقم ايدك. ثاني شغلة تسويها انه تسوي انسبكشن يعني شنو؟ يعني تباوع التشيست مالت المريض. شو تقول لي؟ هو المريض اللي راح نجيبه يعني ما راح نجيبه مريض، نجيبه شنو؟ هو نورمال ما بيشي. اوكي، فتقول لي نو سكار، نو ديفورميتي، نورمال بريثنج. نفس هذن اللي ثلاث كلمات اللي موجودة بالانسبكشن بالملخص. اوكي، وراها شو تسوي palpation يعني تحس باصابعك، تحس شنو؟ الاسترنال انجل او الانجل اوف لوز. من هي الاسترنال انجل؟ هاي، هلا خليها باللون الاخضر احسن. وينها هاي الاسترنال انجل؟ اوكي، اللي هي نفسها corresponding with the second rib. اوكي، وهاي هم هنا بالجهة المعاكسة، يعني هاي جهة الرايت وهاي جهة الليفت. هنا sternal angle، انت شنو بس تحسها باصابعك sternal angle. هي فد يعني bony prominent. اوكي، حسيت السترنال انجل، تحسب انه هاي السترنال انجل جواها، يعني هي سترنال انجل نفسها ماشية ويا الفيرست ريب مع الضلع الاول. اوكي، فجوا الضلع الأول شنو؟ ماشية ويا الضلع الثاني. فجوا الضلع الثاني، الرب الثاني. أوكي، شنو موجود؟ أكو second intercostal space. شوفوا راح أسويها باللون الأحمر. هذا second intercostal يعني مصل أكو جواها. أوكي، second intercostal هنا، third intercostal، الفورث، بعدين الفيفث intercostal space. شنو اللي يفيدني بالفيفث intercostal space at mid-clavicular line؟ خلي الميد-clavicular line باللون الأصفر. هذا الميد-clavicular line اللي باللون الأصفر. هنا you will put your hand or your two fingers of your hand, put one on the fifth intercostal space at mid-clavicular line. You will palpate شنو؟ palpate the apex beat. راح تحس بالإبك سبيد، النبضة مالت الهارت. حتى لو أنت ما حسيته ما يخالف. المهم you will put your hand or your finger on the fifth intercostal space at mid-clavicular line. تمام، خلصت البالبيشن. وراها تلبس السماعة. لبست السماعة تسوي اسكولتيشن. انت عوف البل، افحص بس بالدايفرام. هذا الدايفرام. اوكي، فتخليه على الأربع مناطق اللي درسناهن، اللي هنا ياهو. أول شي هنا بالسكند intercostal space at right side موجود الأيوتيك valve. هنا بالجهة المعاكسة بالسكند intercostal space at second intercostal space at left side. زين، شنو موجود البلمونري valve. بعدين شنو وراه موجود هنا؟ left lower lateral to the sternum. left، اوكي هاي جهة الليفت. lower lateral to the sternum. منو موجود هنا؟ tricuspid valve. تمام، آخر شي تخليها وين؟ تخلي على ال fifth intercostal space at mid-clavicular line. تخلي عليها يعني تخلي الدايفرام عليها. تمام، خلصت اسكولتيشن. أقول لك شنو سمعت؟ شنو اللي سمعته هسه؟ تقول لي سمعت S1 S2 اللي هي لب دب، أصوات الهارت الطبيعية اللي هن S1 و S2. ممكن أسألك أقول لك الS1 يعني شنو؟ منين جاية؟ الS2 منين جاية؟ إذا كلش سؤال ثالث ممكن أقول لك الS4 والS3 شنو أسبابهن إذا لقيناهن؟ هل هي طبيعية لو غير طبيعية؟ يعني أسئلة ما تخرج عن الملخص الموجود اللي دزيته لكم. أنا اليوم ما لحقت أصور لكم بالمختبر لأنه الوقت كله راح، وأنا يعني أحضر بالأسئلة وأحضر بالأوراق،
فما لحقت اصور لكم يعني كتطبيق عملي على فولنتير على اي احد ويانا. فرجعت للبيت قلت لازم اصور لكم هذين الفيديوهات. صحيح احنا شارحين باليومي، بس انه لازم هم هسه يعني تراجعوهن وتقرون هذين الفيديوهات.